بناتي المشاهدين، واش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ الامور ديالكم غاديه مزيانه؟ كنتمنى تكونوا كلكم مزيانين. معكم قناه بناتيه منى الحاد قمرين. اليوم جبت لكم واحد الوصفه هائله ورائعه وبنينه. الصراحه هذه الوصفه بدات كتنقرض شيئا ما. هاد الوصفه شحال هذه كانت الطبق الثالث على المائده، الا كانوا جاو عندنا الضياف، ولا كانوا الحفلات العراسات ولا الختانه او السبوعات او الضياف العزاز ولا الاعياد، كانت ضروري ما تكون هاد الوصفه على الطاوله ديالنا، وهي الطبق الثالث. والشماليين كانوا كيستعملوها بزاف، ودابا بدات كتنقرض للاسف، ولكن انا باقا كنستعملها. المقادير ديال هاد الوصفه: الاول غادي نحتاجو كسكسو رقيق، يعني السميده رقيقه ماشي الغليظ، الكسكسو الرقيق. غادي نحتاجو 150 غرام ديال الزبيب، وغنحتاجو 150 غرام د اللوز اللي غادي نسلقوه ونقيوه ونقليوه في الزيت. بالنسبه للزبيب غادي نطيب الماء وغنديرو فواحد الزلافه ونخوي عليه الماء طايب باش يخرج منه ديك الغبره وداك الاخر ديالو. غنستعمل شويه ديال الزيت باش نبس يعني كسكسو، وغنستعمل سكر سنيده، ما غاديش نستعمل سكر كلاصي. علاش؟ لان الا درت سكر كلاصي معاها كيطلق الماء وانا مبغيتوش يطلق ليا الماء. وغنستعمل الزبده، شي 2 معالق ديال الزبده. وفي التفويره الثانيه غنستعمل الحليب، كاس ديال الحليب. بالنسبه للتزيين غنستعمل السكر كلاصي والقرفه. على بركه الله غادي نبداو ان شاء الله. بسم الله. كنديروا شويه الزيت، غير شويه ماشي بزاف، يعني غير باش ما يلصقش لينا هذا الكسكس. هكذا بغيتش يعني غير شويه، كميه صغيره صافي. نحاولوا ندخلوا فيه ديك الزيت مزيان هكا بهذه الطريقه. نستعملوا الماء بطبيعه الحال باش ينفزكوا الكسكسو ديالنا بالطريقه. اذا هذه الطريقه كلشي الناس كيعرفوها، يعني انا كنوري الشابات اللي مازال مبتدئين. صافي كنخليوه على ما كيشرب ديك الميها وتنبخروه. التبخيره الثانيه غادي الاولى والثانيه، يعني ما كنبخروش بزاف لان راكم عارفين دابا الكسكسو تيكونوا مبخرينه. التبخيره الاولى دونك غنعملوا له 2 تبخيرات مع السميده رقيقه. نعمروا الكسكسو في الكسكاس ديالنا بعد ما حليناه بطبيعه الحال هكا، ونديروه يتبخر. انا كنوري هذه الطريقه للناس حيت بناتي من تيترجموا بالسبليونيه والانجليزيه، دونك انا تنوري هذه الطريقه للناس اللي ما تيعرفوهاش. اما المغاربه تبارك الله كلهم تيعرفوها. ما يمكنش شي دار ما تعرفش كيفاش غادي تبخر كسكسو، هذه ما كاينش. حنا عملنا الماء كيغلي فلتحت وحطينا الكسكاس عليه باش يتبخر، وفي نفس الوقت كنسلق اللوز باش اللي غادي نقيه ونقليه ونهرشمو شويش. من بعد ما تبخر الكسكسو ها هو غادي نلوحو عليه شويه ديال الزبده، واحد المعلقه كبيره هكذا صافي بركه تكفي هادشي. ايوا وندوزو فيها هاد الزبيده ونرشوه بالماء بطبيعه الحال، شويه د الماء. نرشوه بمليحه شويش، ضروري الملحه باش يجي بنين. نزيدو شويه د الماء تفسخ كله. ودابا غنزيدو عليه هاد الكويس د الحليب كامل. من بعد ما حليناه كامل هانتوما كتشوفوا تحل كله. دابا غادي نخليوه يرتاح شويش يشرب ديك الحليب وياخذ الوقت ديالو، ونعاودو نبخروا له التبخيره الثانيه. غادي نبخروا غير النص، والنص غنعملوا فيه الزبيب. النص التحتاني ما يعني نقسموه على 2، النص غادي نبخروا هكاك والنص الثاني غنعملوا فيه الزبيب. اذا غنخليه يرتاح شويش ونعاود نرجع معكم ان شاء الله. غادي نقسموا النص ديال الكسكسو هنايا ولا السفه ديالنا.
نعملو غير النص نبخروه، والنص الثاني غنعملو فيه الزبيب باش ديك الزبيب حتى هو يتبخر. وهذا راه صفيتو انا من الماء، دونك غنعمل هنا غير النص. هذا الشيء كافي، هذا القياس كافي. ها نتوما كتشوفوا غير النص عملت. غنعملو يتبخر ونعاود نرجع معكم. عملت هنا الزبيب ها نتوما كتشوفوه، ها هو. غادي نخلطو مع الكسكسو، وملي يتبخر النص الاخر غادي نعمل حتى هذا يتبخر. ها نتوما كتشوفوا الكسكسو ديالنا تبخيره وكمل تبخر مزيان. وهذا النص الثاني ها هو عملته انا فيه الزبيب، وغادي نعملو يتبخر مزيان. وهذا غادي نوريكم كيفاش غادي نستعملوا فيه الزبده والسكر. دابا غنعملوا الزبده تقريبا 2 معلقه الزبده، غنعملوا تقريبا 2 معالق كبار السكر، هذا يكفي. ونخلطوا كلشي تينسجم هاد الزبيده مع هذا السكر. دابا غادي نحاول باش نقدمو. انا عندي هذه كتحل كتشد وكتبلع هكا بالطريقه اللي نعملها انا في الاناء ديالي. نتوما هذاك الشكل اختياري، يعني تقدموه بالطريقه اللي بغيتو، بالطريقه اللي كتعجبكم وبالذوق اللي بغيتو. انا غنقدمو على هذه الطريقه. ووليداتي غنعمل لهم في الكيسان في هادو لان ما تيبغيوش ياكلوا معنا في الطبسي، دونك غنعمل لهم ديالهم. انا غادا نصاوبو من بعد غادي نتلاقاو. دابا بعد ما عملت هنايا الكسكس هانتوما كتشوفوا ها هو، غادي نعمل عليه اللوز ان شاء الله. نعملوا فوق منها شويه السكر كلاصي. هانتوما حلاوه على حسب كل واحد والحلاوه كيفاش كيبغي. ما غاديش نكثر الحلاوه بزاف، هادشي نكتفي به. ونعمل شويه د القرفه حتى هو، حتى هي هكذا بهذه الطريقه. عاوتاني ما نكثرش القرفه غير باش تبنن ليا داك الكسكسو ديالي صافي. ونجيب الطبقه الثانيه نشوفها واش تبخرات، ونجيبها حتى هي غنعمل فيها زبيده، وغادي نعمل فيها حتى هي السكر، وغادي نحطها من الفوق. الطبقه الثانيه هي تبخرات هانتوما كتشوفوا ريحتها رائعه. عرفتوا واحد الريحه كتطلع منها كتفكرني بيام زمان. الوالده الله يخليها ليا ويشافيها يا رب العالمين، والعائله فاش كتكون مجموعه هكذا واحد الريحه زعما اش غنقول لكم. كنتمنى هاد الوصفه تعاود ترجع لانها وصفه زوينه بزاف ولذيذه. نعملوا السكر 2 معالق كبار ديال السكر على حسب السكر. انا ديما تنقول على حسب الذوق، يعني كل واحد والذوق ديالو بركه. وغادي نعمل القرفه، وغادي نعمل اللوز مهرشم تقريبا واحد هكذا 1-2 معالق كبار. بطبيعه الحال ما نساوش الزبده 2 معالق كبيره د الزبده. اذا غنخلط هادشي كامل ونعاود نرجع معكم. انا خلطت كلشي مزيان. غادي نجيب الاناء ديالي نعمر فيه بسم الله. غادي نعمر بهذه الطريقه. واما بالنسبه للتزيين نتلاقاو بلاتي باش تشوفوا الشكل النهائي ديال السفه ديالي. ها هي وجدات هانتوما كتشوفوا على هذا الشكل. هادو الوليدات واللي تيبغي ينزلها انا كتعجبني الصراحه هكذا كديسير الصراحه. الوجبه الثالثه على الطاوله، ولا كانت العائله ولا شي حفله كنحضروها بهذه الطريقه. هانتوما كتشوفوا تتجي رائعه من داك الشيء الرفيع. هانتوما كنتمنى تنال اعجابكم. الا عجبتكم الوصفه اليوم ما تنساوش تعملوا لي لايك وتدقوا على الجرس وتعملوا لي الابونمون. وصدقوني كنتمنى انكم تجربوها وتفكروا ايام زمان، لان هذه الوصفه فعلا انقرضت ما بقاتش. والى اللقاء الى وصفه جديده ان شاء الله. مع السلامه.